تناول الكاكا ولكن بهذه الطريقة الصحيحة ستجعلك بقوة 100 حصان كل ليلة. سوف تستعيد شبابك وحيويتك، ولكن ماذا يحدث في جسمك عندما تتناول الكاكا؟ وما هي الأمراض التي تعالجها الكاكا؟ وما هو أفضل وقت نتناول فيه الكاكا؟ وهل الكاكا تعالج الضعف وأمراض البروستاتا؟ وماذا عن فوائد الكاكا لمرضى السكري ومرضى القلب؟ وهل تساعد في علاج أمراض الكبد؟ وما هي فوائد الكاكا لعلاج العقم والأمراض الذكورية؟ ستتعرف معنا على إجابة جميع هذه الأسئلة، ولكن فضلا وليس أمرا صلي على النبي في تعليق، وادعمنا بالضغط على زر الإعجاب، وشارك الفيديو مع أصدقائك. وإذا تناولت الكاكا ولو لمرة واحدة قم بالضغط على زر الإعجاب لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. الكاكا وما أدراك ما الكاكا، إنها ثمرة الآلهة. هذه الفاكهة الربانية تحميك من أمراض القلب والأوعية الدموية، وتحافظ على مستوى السكر في الدم، بالإضافة إلى العديد من الفوائد الأخرى التي سنذكرها لك بالتفصيل. ولكن في البداية تأكد من قيامك بالضغط على زر الإعجاب ومشاركة الفيديو مع أصدقائك. إذا كنت تعاني من أي أمراض بالقلب أو بالأوعية الدموية، أو تعرف صديقا قد أصابه مرض السكري، أو شخص آخر يريد الحفاظ على صحته العامة، فسيكون خيار فاكهة الكاكا مناسب لكم جميعا. سنتعرف معا بالتفصيل على تلك الفوائد الصحية من خلال قناة الوصفات الزوجية. وأول سؤال قد يخطر ببال البعض هو كيف نتناول الكاكا، أو ما هي طرق استخدام فاكهة الكاكا؟ تتعدد طرق لاستخدام تلك الفاكهة، حيث يمكنك تناولها عن طريق كل من أكل ثمرة الكاكا من خلال غسل الثمرة جيدا، ثم تقشير القشرة الخارجية وتناول الثمرة الداخلية عن طريق تقطيعها إلى 4 أجزاء، أو تناول الثمرة من خلال ملعقة صغيرة. ثانيا، سلطة الكاكا. يمكنك الاستمتاع بتلك الفاكهة من خلال تحضيرك لطبق سلطة مكون من بعض أنواع الفاكهة وتضاف عليه الكاكا، بحيث يكون خليطا بين الكاكا والرمان والموز والعنب أو أي أنواع فاكهة. وقد يفضل البعض إضافة الليمون إلى سلطة الفاكهة لتصبح جاهزة. وننتقل الآن إلى الجزء الأهم في الفيديو، وهو ماذا سيحدث في جسمك عندما تتناول فاكهة الكاكا. ما هي فوائد تلك الفاكهة؟ تعددت الفوائد لثمرة الكاكا، فبشكل إجمالي يمكننا القول إنه مفيد لمعظم أعضاء الجسم. له دور كبير في صحة القلب وحماية الأوعية الدموية من تصلب الشرايين وعلاج العقم وتحسين مستويات السكر في الدم وعلاج الضغط المرتفع، وتساهم في علاج التهاب البروستاتا. وكما أن الأشخاص الذين يبحثون عن فاكهة تفيد صحة العين، ستكون فاكهة الكاكا خيار مفيد جدا لصحة العين، وسنعرف ذلك بالتفصيل في نهاية الفيديو. ولأصحاب مرض السكري نصيب كبير من تلك الفوائد، حيث أن فاكهة الكاكا لها العديد من الفوائد في حماية الجسم من الإصابة بمرض السكري، وكما تكون عونا لأصحاب أمراض السكري نفسهم. ولها دورا كبيرا في الحفاظ على صحة البروستاتا للرجال وحماية البروستاتا من السرطان، بالإضافة إلى الفوائد العديدة والتي سنذكرها لكم بالتفصيل بعد ثوان قليلة. ذلك لأن تلك الثمرة تحتوي على العديد من الفيتامينات والمعادن التي تجعلها تتميز بكل هذه الفوائد. إليك عزيزي المشاهد فوائد الكاكا بالتفصيل. نبدأ بالقلب. تساعدك فاكهة الكاكا في الحصول على قلب صحي وسليم، مما يقلل من خطر الإصابة بأمراض القلب أو تصلب الشرايين. والسر في ذلك هو أن تلك الفاكهة غنية بمضادات الأكسدة مثل الفلافولين والكريستين، والتي بدورها تقلل من الأكسدة الحاصلة في القلب والأوعية الدموية. ليس هذا فقط عزيزي المشاهد، بل إنها تمنع من ارتفاع ضغط الدم بسبب احتوائها على حمض التانيك، والذي يحد من ارتفاع ضغط الدم وارتفاع الكوليسترول بالشرايين، والتي تعتبر من عوامل الخطر لحدوث أمراض القلب. لذلك يمكنك الحصول على قلب صحي وسليم من خلال تناول فاكهة الكاكا كما ذكرنا سابقا، أو يمكنك تقطيعها والاستمتاع بتناولها مع الزبادي العادي على الإفطار. نأتي لعضو آخر وهو أهميتها لصحة العينين. هل الكاكا مفيدة حقا لصحة العينين؟ سؤال قد يطرح من بعض الأشخاص الذين يبحثون عن وصفات مهمة لصحة العين. فاكهة الكاكا تحتوي على فيتامين ألف المعروف
معروف بأهميته لصحة العينين، لذلك حين تناولك لفاكهة الكاكا يمكنك الحصول وقتها على رؤية صحيحة وعين سليمة بنظر صحي وجيد. ليس هذا فقط، بل إنها تحمي من خطر الإصابة ببعض الأمراض التي قد تصيب العين، مثل مرض التنكس البقعي المرتبط بالعمر، والذي يعتبر من أشهر أسباب فقد البصر، حيث يؤثر على شبكية العين. وللحصول على تلك الفائدة بشكل أكبر يمكنك تناول ثمرة الفاكهة مع القشرة، حيث إن قشرة الكاكا تحتوي على مادة اللوتين، والتي من المعروف أنها تساعد في الحماية من أمراض العين. يسمع البعض عن سرطان البروستاتا ويتساءل العديد هل هناك طرق سواء من خلال تناول أطعمة أو تمارين أو فواكه تقي من حدوث ذلك؟ نعم عزيزي المشاهد، إنها الكاكا التي لها دور كبير في الوقاية من سرطان البروستاتا. وجدت الدراسات أن فاكهة الكاكا تحتوي على الكاروتينات والكاتيكين اللذان يعملان كمواد مضادة لخطوط الخلايا السرطانية المختلفة، كما أن لها خصائص مضادة للطفرات والتي قد تكون أحد أسباب السرطان. هذه الخصائص لا تخص الرجال فقط، بل إنها تقلل من احتمالية حدوث السرطان لدى كل من الرجال والنساء. عزيزي المشاهد، ربما سمعت يوما ما عن شخص لديه مناعة ضعيفة، أو أخبرك أحد أصدقائك عن بحثه لأطعمة تقوي من مناعة الجسم ضد البكتيريا والفيروسات. من الجدير بالذكر أن الكاكا لها دور أيضا في تقوية الجهاز المناعي، هذا لاحتوائها على فيتامين سي الذي يقوي من مناعة الجسم ويزيد من إنتاج خلايا الدم البيضاء، والتي تعتبر أحد الخلايا في خطوط الدفاع الأولى ضد الأجسام الغريبة، سواء كانت بكتيريا أو فيروسات أو فطريات. أما بالنسبة للكبد فله دور أيضا، حيث تعمل فاكهة الكاكا على تحسين صحة الكبد العامة من خلال إزالة السموم من الجسم وتحسين التليف الكبدي لأصحاب مرضى الكبد أو الوقاية منه للأشخاص الأصحاء. مرض السكري، هل سمعت عنه عزيزي المشاهد؟ بالتأكيد قد سمعت، فلا يوجد شخص يعيش بيننا إلا ويعرف قريبه أو صديقه أو شخص في بيته قد يكون هو مصاب بذلك المرض. لك أن تتخيل عزيزي المشاهد أن قشرة الكاكا تحتوي على مركبات الفلافونويد، والتي ثبت أن لها خصائص مضادة لمرض السكر ومضادة لحدوث أكسدة. لذلك إذا أردت العيش بكبد صحي خالي من إصابته بالمرض، فستكون ثمرة الكاكا خيار جيد لك. أما بالنسبة للمرأة الحامل فاختيار ثمرة الكاكا ضمن نظامها الغذائي سيكون من أفضل الخيارات، ذلك بسبب فوائده العديدة للمرأة الحامل والجنين، نتيجة احتوائها على العديد من العناصر الغذائية المهمة مثل الكربوهيدرات والبروتينات، بالإضافة إلى المعادن مثل الكالسيوم والفوسفور، وبعض الفيتامينات مثل فيتامين ألف وفيتامين سي. لذلك إذا كنت حامل عزيزتي المشاهدة أو تعرفين أحد حامل، فنصيحتك له باختيار ثمرة الكاكا وقت الحمل سيكون اختيار مفيد وجميل، حيث أنها تعزز من نمو الجنين من ناحية نمو الجنين وتطور عظامه بسبب الكالسيوم والفوسفور، كما يساعد الأم الحامل على منع إصابتها بفقر الدم، وذلك بسبب احتوائها على عنصر الحديد الذي يساعد في زيادة نسبة الهيموغلوبين، مما يمنع أي آثار ضارة لفقر الدم، بالإضافة إلى أنها تقوي مناعة الأم الحامل وتقيها من ارتفاع الضغط أثناء الحمل. قد ينتاب بعض النساء الأرق أو قلة النوم أثناء فترة الحمل. فاكهة الكاكا كما ذكرنا تحتوي على فيتامين سي، والذي يساعد في الحصول على نوم عميق أثناء فترة الحمل. يمكنك تناول الكاكا بالطرق التي ذكرناها في بداية الفيديو، أو من خلال تحضير عصير الكاكا. يتم تحضير العصير من خلال الطرق الآتية: يؤخذ 2 إلى 3 حبات من ثمرة الكاكا الكبيرة الطازجة، يتم تنظيفها تحت الماء الجاري بشكل جيد، يزال أي ساق أو ورقة متصلة بالكاكا برفق. بعد ذلك تقومي بتقطيع الكاكا نصفين باستخدام سكين حاد. الآن قومي بوضعها في الخلاط، ويضاف نصف كوب من الماء إليها والسكر حسب الرغبة، ويخلط جيدا للحصول على عصير ناعم متوسط القوام. عزيزي المشاهد، فاكهة الكاكا أحد الفواكه ذات نسبة غذائية عالية، يمكنك إضافتها إلى جدولك الغذائي الخاص بك وبعائلتك، هذا بسبب الفوائد العديدة التي ذكرناها
ذكرناها بشكل إجمالي وبشكل آخر تفصيلي، بل بالعكس فائدة الكاكا لم تكتفي بتلك الفوائد وفقط، بل أصحاب مرض القولون العصبي لهم نصيب أيضا من تلك الفوائد، حيث أثبتت الدراسات أنها تعمل على تنظيف المعدة والأمعاء من البكتيريا، وتعتبر من الفواكه الهادئة والمفيدة لصحة الأمعاء والجهاز الهضمي. وبما أننا في فصل الشتاء الآن فينصح بتناولها خلال فصل الشتاء، حيث تعطي الشعور بالدفء والطاقة. عزيزي المشاهد، بعد معرفتك لفوائد فاكهة الكاكا الآن، ما الذي يمنعك من تناولها خاصة ونحن في فصل الشتاء؟ إذا استفدت بمعلومة واحدة لا تبخل علينا بالإعجاب ومشاركة الفيديو مع أصدقائك. وهذا كل ما لدينا اليوم، شكرا لكم على المشاهدة، دمتم بصحة جيدة وإلى اللقاء.